الولايات المتحدة الأمريكية خطت هذه الخطوة أو هذا القرار في ظل حالة الضعف الذي تعتري الأمة المسلمة. يعني هذا القرار صدر في ظل حالة الضعف التي تعتري الأمة المسلمة. مصر تم تدميرها، سوريا تم تدميرها، العراق تم تدميرها، اليمن تم تدميره، ليبيا تم تدميرها. وفي في مثل هذه الأوضاع ودول الخليج، السعودية ودول الخليج تسعى جاهدة إلى التقرب من الولايات المتحدة الأمريكية. ولي العهد السعودي الذي يتأمل أن يصبح ملكا يحاول أن يرضي السعودية ويرضي إسرائيل، وبالتالي الأمة في العالم العربي وفي العالم الإسلامي ضعيفة جدا. في ظل هذا الضعف لو كنت أنا مكان رئيس الولايات المتحدة الأمريكية سأتخذ القرارات التي تحقق مصالح القومية في هذا الموضوع. وبالتالي قرار ترامب جاء في أضعف حالة تمر بها الأمة الإسلامية. حتى المؤتمر الذي دعا إليه الرئيس طيب رجب أردوغان في إسطنبول لمنظمة التعاون الإسلامي لم يأتي من 55 دولة إلا 16 زعيم، وهذا يدل على أن هنالك حالة ضعف كبيرة جدا تمر بها الأمة الإسلامية، والولايات المتحدة الأمريكية استغلت هذا الوضع وقامت بإصدار هذا القرار. الرد لابد أن يكون علما ومعرفة. نحن هذا المسجد الأقصى له وبيت المقدس له محتل 100 عام، ومع الأسف الشديد الأمة تحركت سياسيا وعاطفيا، ولكنها لم تتحرك علميا ومعرفيا. يعني واحدة من الأمور المهمة التي علينا أن نتعلمها ونسعى إليها أن نعيد مصطلح الرسول عليه الصلاة والسلام. الرسول عليه الصلاة والسلام قال بيت المقدس، والقرآن الكريم قال الأرض المقدسة. وبالتالي إن أردنا أن نعيد هذه القضية لتصبح قضية للأمة وليست قضية للمسلمين وليست قضية للفلسطينيين وليست قضية للعرب، لابد أن نبني هذا على منظومة معرفية. هذه المنظومة المعرفية تقوم على العلم والمعرفة. ولهذا أنا خاطبت الرئيس طيب رجب أردوغان وقلت له على أنه ليس معقولا أنه لا يوجد جامعة واحدة في تركيا تدرس ماجستير ودكتوراه في دراسات بيت المقدس، وأتأمل أن يكون الرد العلمي والمعرفي على قرار ترامب هو أن ننشئ في تركيا في إحدى جامعاتها ماجستير ودكتوراه في دراسات بيت المقدس. حالة الضعف لا تسمح. لو كانت الأمة قوية لتحركت الجيوش لتحرير المسجد الأقصى خلال 100 عام الماضية، ولكن لا يمكن في حالة الضعف أن تتحرك الجيوش، وأيضا في حالة الضعف لا يمكن من قطع العلاقات الدبلوماسية مع أمريكا ومع العدو الصهيوني. هذه خطوات بحاجة إلى دول كبرى وبحاجة إلى دول قوية تستطيع أن تقوم. لكن من خلال استقرائي لحالة الضعف التي تمر بها الأمة الإسلامية والدول الإسلامية المعاصرة، لا أتوقع أن تقوم الدول بقطع العلاقات الدبلوماسية، خاصة الدول التي لها علاقات دبلوماسية لا أتوقع أن تقوم بقطع هذه العلاقات. إذا هم لم يستطيعوا أن يجتمعوا في إسطنبول، لم يستطيعوا. رئيس لجنة القدس في منظمة التعاون الإسلامي ملك المغرب لم يأتي، ولم يرسل رئيس حكومته، ولم يرسل وزير خارجيته، إنما أرسل موظفة في وزارة الخارجية. كيف يمكن للمغرب أن تقطع العلاقات الدبلوماسية مع إسرائيل أو مع أمريكا؟ القرارات التي صدرت عن الأمم المتحدة من عام 48 إلى الآن قرارات كثيرة جدا، سواء من مجلس الأمن أو سواء من الجمعية العامة. المهم
هل تنفذ هذه القرارات أو لا تنفذ هذه القرارات. الأمة بحاجة إلى العلم والمعرفة، السياسيين بحاجة إلى العلم والمعرفة. لا يمكن أن نبني خطوات سياسية إلا أن نقيم منظومة معرفية تعين السياسي أن يعرف أن قرار الأمم المتحدة قرار مناسب أو غير مناسب في هذا الموضوع. كما شرحت في المحاضرة، هنالك 4 دول أساسية ومركزية في عملية التحرير. لابد من تحرير مصر، لأن مصر محتلة من أمريكا ومن الكيان الصهيوني. لابد من تحرير سوريا، سوريا محتلة، سوريا دمرت. ولا بد أيضا من تحرير العراق من الأنظمة التي تتحكم بها. ثم لابد أن نسعى لتصبح تركيا قوية. تركيا القوية مع مصر المحررة ومع سوريا المحررة ومع العراق المحررة يمكن أن تجتمع. هكذا فعل صلاح الدين الأيوبي قبل أن يحرر المسجد الأقصى. كان الخطوة الأولى أنه حرر مصر، ثم حرر بلاد الشام، وكان بعد ذلك الوحدة مهمة، ولكن أولا لابد أن نتحرر من الأجنبي، لابد أن نتحرر من القوى الأجنبية، ولابد من عقولنا أن تتحرر. عقول المسلمين محتلة. قبل أن نحرر الأرض لابد أن نحرر العقل المسلم بداية، ثم بعد ذلك ننتقل في الخطوات التالية بإذن الله تعالى.